ام عبيد. اروحة. تعي بركي جنبي هون، بدي اسالك كم سؤال. ايش عليه؟ وهي بركي. ميت السلامة، احكي لي لاشوف ايش امنياتك للسنة الجاي؟ يي امنياتي الي؟ ايه امنياتك، ليش ايش ناقصك؟ احكي لي. اول شي بتمنى ان يعم الامن والسلام في ربوع بلادنا، ونرجع نحب بعضنا بعضا، ونحط ايدينا بايدين بعض لحتى نعمر سوا هاللي انخرب وانحرق وصار مثل صفة السيكارة، ونرجع بلدنا مثل من كانت بل واكوس. ولماذا تضحك وتتسهسك يا ابو عبدو؟ ايش محسبة حالك طالعة على الفضائية السورية؟ احكي هيك على راحتك بدون بتشك ومسومكة. خيو امنياتي مثل كل اماني هالخلق. اول شغله ترجع لنا الكهرباء النظاميه ونخلص من جعير هالمولدات هي وعلقه الامبيرات، وارفعي القاطع ونزلي القاطع، وكل راس جمعه قوموا حطوا هذيك المبالغ المدعومه. قولتك. لا ويا ريت نقدر نعني نشغل آلات الكهرباء على راحتنا. شوف شوف شعري شلون ملبت صاير مثل كشة الصوف بلا سشوار. ايش هذا شعرك؟ يي. بلي وبعفر ومشتريتيها من البالة. لفها ابو عبدو ما ناقصتك ها. بدي امرك لفيتها، كملي لي ايش في عندك امنيات. ترجع تجينا مية الشركة، والله الهي ربي يتوب علينا من تعبئة السوتيرات وتكت الالافات، والله شي بكسر الظهر. كمان هي ببصم لك بالعشرة عليها وغيرها. ويعطونا مازوت مثل عادة الخلق، يقضينا بهالشتوية ما يشحدونا يا شحيدة. لك مشتية من كل قلبي اشعل الصوبات من طلوع الشمس لنص الليل، بركي بتدفع ضامنة قترة. والله وانا كمان جاي على بالي نوقد اذان الحمام نغسل تغسيلة مثل البشر، مو تغسيلة الكلاب وجيبوا طناجر وخذوا طناجر. ولك ويا ريت في غاز. صحيح كمان هاد المسخم على عينه، على بواب السنة الجديدة بترجع سيارات الغاز تفتل وتبرم بالصقيق وننصرع بالطرق على الجرر بموسيقى غنية فيروز. على هو يا زمن. كمان بتمنى من فصل قلبي يرخص الاكل والشرب، تكسر اسعار اللحمة، لحمة الغنم البلدية، نعمل كبة بالهبرة مثل زمان اولي. عم بالك فيرت ملاوي على صينية كبة ابو عبدو تكون هيك يعني مدروسة درس باللحمة والقلوبات وهيك مغرقة هيك بنص كيلو سمن حديدي مثل اولي. هلا هاي ما هي مشكلة، عم ناكل ونشرب وماشي حالنا، بدنا شيء أهم الأكل والشرب. هلا الأهم الأكل والشرب إنه إذا الله طعمنا ورجعنا على بيوتنا نلاقيهم لساتهم صاغ وصفيان فيهم كم غرض نبرك عليهم، يعني ما يكون انتهى بالأولي والآخري وكل شيء انشفط وتعفش. يا عيني عليكي. إلهي إلهي وأنت سيدي ومولاي، كل من أخذ شغلة ما يقلت، إلهي ربي ما تفسر عنه، إلهي ربي نار وزيت الغار عليه. آمين. إلهي إذا أخذ أدوات كهرباء يتكهرب فيها وتتكرتع إيديه، وإذا انباع معه شيء إن شاء الله إلهي بحط حقهم حكمة وإدوية، لا ويطلب الدواء إن شاء الله وما يبلاقي. يا أمين، الله يسمع منك. ضل عندك شيء؟ دي حاجتي أنا بقى، أنت قول لي إيش أمنياتك نورني. أنا؟ عندي أمنية وحدة ما في غيرها. إيش هي؟ إنه بعد كل هالدعل دعيتيه والتعفيش بالحكي اللي عفشتيه ما يجوا يدقوا فيك على دار سوزوكي يعفشوكي فرد تعفيشة. يي والله بسوا، دير بالك أبو عبيد تنزل هالمقطع ها. يي معبدو معقول أنزله؟ إيش أبيان عنك أنا؟ يي أبوس روحك، خليلي نظرك، خليها بالقلب تجرح بدها تطلع لبرا وتفضح، ومع الايام بطيب الجرح لحاله. ان شاء الله. يلا كل سنة وانت والجميع ان شاء الله بألف خير. الهي ربي الله يفرج علينا وعلى هالبلد، يرجعوا لنا اهاليتنا وحبايب قلبنا المغربين ان شاء الله حاملين محملين بهالارمغانات، وترجع اللمات والجمعات والعزايم المنظومة. ايش بك برمت شفتك وانخبطوا عيونك؟ ايش في؟ ما في شيء. ايش بك؟ دبرها الله. يلا كل عام وانتي وكل الغوالي بألف خير، وإن شاء الله سنة الجاي سنة خلاص فرج علينا جميع. آمين. تقبرني. خود خود هالمحرمة ولي علي نشف فيها أنفك وعيونك بلا ما تمسح كم جاكيتك، صار نقطة وإصبع أبو عبدو. يخرب فناكي حزينة وواعية.